وبنسبة على محمد وبهدة وبجدة وبمهنة وبفتقة على محمد وبعدب وبنظم وبوسم وبجزم على محمد وبإقامة وبإطاعة ونبوة وفتوة على محمد حمدا بمحمد احمد العالم على محمد حمود العزم على محمد اجبل التقوى على محمد نصب التقوى على محمد عزما معراجا على محمد مزاجا على محمد علاجا على محمد انتاجا على محمد عذبا ووصلا ونزلا وسعدا سعودا محمد عذبا نصيبا سعيدا محمد اسعد الورى محمد اکبر الورى محمد اتقى الورى محمد اجد الورى محمد احذر ولا محمد انذر ما محمد اجدر ولا محمد امنا على محمد اتقى ابدا انعى اولا اضبا اجعى ادعى ادعى محمد ليلة المعراج كشف الدجى محمد كشف الدجى محمد كشف الدجى محمد كشف الرجى محمد كشف الغمة من الرياء محمد اللهم دنا فتدلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى بمحمد اللهم نرفع اللهم نظما بمثقال محمد بمثقال ذرة خير محمد وبذكر محمد وبذكر محمد وبلسان محمد وبكتف محمد وببين محمد وبرسل محمد وبجزء محمد وبرفق محمد وبكتف محمد ولسان محمد وبسن محمد حج بج رج محمد وبحزب جيس محمد وبكيت زيت محمد رسالة محمد ولایت محمد امانت دیانت عظامت عظومت لطافت محمد رفاقت نیازت جزامت محمد اللهم نسلم نصلي نسلم ونشهد بعد ما نصلي بعد ما نشهد بعد نسلم ونزكي بتزكيتك نحذي بنهضيتك نسمي بنسميتك ونسبي ونسميتك تسفيم تسفيتك نصفي بتصفيتك نحلي بتحليتك نهزي بتهزيتك اللهم نشهد انه رسولك عبدك ودليلك وخليلك وكهيلك جملك وجزملك ونسبك وعزبك عزبك وعينك ونسمك وجذبك بمطلوبات الوحدة بقربان الكلام نشهد ان سيدنا وسندنا وإمام أئمتنا وإمام أزمتنا عبادة وولایة وحجة وسنة ولیاقة وشرافة وصباحة وملاحة امانة وديانة وعطوفة وانوشة نظمة وبجسمة حسبة ونصابا عبادا وعبادا عبادة وولایة وإطاعة وطلاقة وفذاقة ونزاقة وشرافة حجة وبطاقة حجة وبشوكة حجة وبقسمة حجة بلقمة وبنسمة وبحسبة بنطف جزيلا عصب بزيلا نسب جزيلا نسم جزيلا ووسم وسيما خطب خطيبا أحمدا محمدا الحبيبا مزاجا سراجا خطابا خطابا مبينا مكينا مدينا مكينا متينا سراجا منيرا
سراجا منيرا سراجا وهاجا سراجا بهاجا سراجا مزاجا سراجا مراجا سراجا ديباجا سراجا نشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد حمد حمود حميد أحمد الحميد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اقبال محمد جمال محمد جلال محمد بین محمد سین محمد شین محمد زین محمد ادبتین محمد ادارین محمد ابی محمد الحسن حسین محمد قریبین محمد عظیمین محمد جبینین محمد حزینین محمد وکیلین محمد ادیرین محمد وزیرین محمد شمیرین محمد امیرین محمد حالین محمد کالین محمد مقالین محمد جمالین محمد حالتین محمد صلی علی محمد وعلی آل محمد آل محمد تہل محمد نہل محمد وملل محمد جزم محمد ونسب محمد قیت محمد ونسک محمد عزم محمد جنین محمد عزم محمد جمت الامت غفرت محمد حجرت قدرت محمد وجبت نزبت حج بج سج محمد جمال محمد بخت اقبال محمد امت محمد جمت محمد کشف امت محمد اللهم صل على محمد صل على محمد خاتم محمد خاتم محمد مختوم خاتم محمد ناظم محمد وناظم محمد عازم محمد وعازم محمد عتیق محمد صدیق محمد اتاب محمد خطاب محمد عمر بن الخطاب محمد ایان محمد قرآن محمد عثمان محمد عصی محمد علی محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ثم صل عليه